ها هذا كم؟ كم؟ فصل هذا 8 ريال. 8 ريال. هذا كم؟ 9. هذا 9. ما في شيء ناقص؟ ها؟ ما في شيء ناقص؟ في بصل. كم؟ تبغى بالكيلو؟ لا انا 2 حبة اليوم. خلاص شيل 2 حبة بريالين. هذا سبحان الله 2 ريال. ها سبحان. شوف هذا كيف. شيل بداله يلا ريال ونص. هذا كويس. هذا 2 جاء. اوكي باقي ايش؟ سبحان الله. هذا ايش؟ تفاح. ايوه غسلها خطوات. مرة أظن. مية مية. مية مية. كل حقائق. ها؟ كل حقائق. بلاش ما في فلوس. ما في مشكلة. خلي ولي فلوس. شكرا. لا تبغى طماطم؟ ها؟ تبغى بصل تبغى؟ لا يلا جيب فلوس. ها؟ تبغى بصل بعدين. ايش قول؟ حبيبي. ايش؟ ما في بصل صدق. وبطاطس. ايوه. كم سعر؟ جيب فلوس. 100 والله. مخ شوف اول حار ذهين بارد. تبغى حشيش؟ حشيش. عيش حشيش. ما في معلم حشيش؟ والله ما في مرة. والله ما في مرة. بالله. اي خرتي. جيبه موجود. ها؟ تبغى؟ والله مخ في هذولا. مو خجي سيله. ها؟ مو خجي. بالله. شغل 24 ساعة. ما في نوم. ما في نوم. هذا انا صديق. هذا يدي تفاح.